السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله يا جماعة هنعمل حلقة عن القدرات خاصة بالجامعيين، بس ناس جامعيين. حلقة سهلة بسيطة فيها حوالي 12 سؤال أو 10 أسئلة، بتتكلم عن معظم الأفكار اللي بتيجي في قدرات الكمي الخاصة بالجامعيين يا جماعة، اللي هم هيكملوا بعد كده إن شاء الله تمهيدي ماجستير ودكتوراه بإذن الله يعني. عندنا طبعا في أسئلة بتتكلم عن النسبة، عن تحليل البيانات، أسئلة عن الوقت، السرعة، أكتر من فكرة، واللي هي دايما بتتكرر في الاختبارات. أول سؤال بيقول لي احسب الزاوية بين عقرب الدقائق وعقرب الساعات عندما تكون الساعة الرابعة تماما. هنا يا جماعة الفكرة في عندي قانون بحل بيه، ومرة ممكن أحل من غير القوانين خالص، يعني بحل الطريقة دي كده وكده. الأول يا جماعة القانون بيقول لك إيه؟ بيقول لك عدد الساعات ضرب 30 طرح، عشان أجيب بس أحسب الزاوية دي يا جماعة، أحسب الزاوية اللي بين العقربين، عقرب الدقايق والساعات. الساعات في 30 طرح عندك الدقائق مضروبة في 11 على 2. طب الكلام ده الساعة عندي يا جماعة الرابعة تماما، الساعة 4 ضرب 30. طبعا الدقائق بصفر، الدقائق عندك معاه بصفر، واضح كده؟ يبقى صفر ضرب كام؟ صفر، معلش بالعربي، 11 على 2، ده طبعا ده كله راح. 4 في 30 ب100 وإيه؟ 120. طب في طريقة تانية للحل برضه. طبعا عارفين إن الدايرة كلها على بعضها كده، الدايرة بالكامل 360 درجة. 360 درجة بتكافئ يا جماعة كام دقيقة؟ بتكافئ عندي 60 دقيقة، الساعة 60 دقيقة. لو قسمت طرفين على 60 هتبقى هنا 6. لو قسمت ده مع ده يا جماعة، صفر مع صفر وقسم مع 6 مع 6، يبقى 6 درجات تبقى مكافئ واحد دقيقة. مكافئ واحد دقيقة. طب يا جماعة المسافة دي كلها دي 5 دقايق، دي 5 دقايق يا جماعة، تكافئ كام درجة عندك؟ 5 درجات معلش، تكافئ كام دقيقة؟ قلنا 5 هتكافئ عندك، أضرب كام؟ أضرب في 6. 5 في 6 يساوي 30. إذا المسافة دي يا جماعة دي وحدها كده 30 دقيقة. كل 30 دقيقة 30 دقيقة 30 دقيقة، أضرب 4 في 30 برضو أجيب كام؟ 120 دقيقة كمان. دي 120 دقيقة. السؤال التاني برضو بيتكلم عن نفس الموضوع، بس في فكرة أفضل شوية. شوف كده يا شباب، هنطبق برضو القانون عليها في الأول وبعدين نحلها من غير القانون. احسب الزاوية بين عقرب الدقائق وعقرب الساعات عندما تشير الساعة إلى 26 دقيقة. هنطبق نفس الكلام، اللي هو الساعات ضرب 30 طرح الدقائق اللي عندك يا جماعة، خليها مثلا ضرب 11 على 2. الساعة عندك على فكرة 6 ضرب 30 طرح الدقائق عندك 20 ضرب 11 على 2. نختصر يا جماعة مع بعض، على 2 وعلى 2 فيها 10. 10 في 11 ب100 110. وهنا طبعا 36 ب180 اطرح يدينا 70. واضح كده يا شباب؟ طب ده أول طريقة للحل. الطريقة التانية بعمل إيه؟ اتفقنا من شوية إن المسافة دي يا جماعة اللي هي يعتبر 5 دقايق تعتبر كام؟ 30، تكافئ 30 دقيقة. 30 دقيقة يا جماعة دي 5 دقايق. طبعا عندك هنا قد إيه؟ دي 30 ودي كمان 30 على 30 زائد 30. المسافة دي يا جماعة اللي باقية دي الصغيرة دي قد إيه؟ فتلاحظ معايا كده، هقرب الساعات تتحرك قد إيه؟ تتحرك 20 لحد 20، يعني تلت الساعة. الساعة كلها 60، تتحرك فوق 20 دقيقة بس، التلت. إذا برضه عقرب الدقائق تتحرك تلت المسافة دي يا جماعة. المسافة دي كلها زي ما اتفقنا من شوية كلها 30. 30 الزاوية عندك ب30 صح؟ قياس الزاوية. طيب تلت 30 بكام؟ تلت 30 يساوي 10. أقول لك كمان هنا زائد 10، هيدينا في الآخر برضه 60 و10 70. الفكرة التانية، طبعا يا جماعة الأسئلة بتيجي لك ده في الاختبار اختياري. أنا حليتها هنا بس جالي كام سؤال كده، ده تأسيس، يعتبره نظام تأسيس فبدون اختيار، بس في أسئلة تانية جاية إن شاء الله بالتأسيس. الأعداد يا جماعة الآتية أو المتوسط الحسابي ده. المتوسط الحسابي بيساوي يا جماعة، المتوسط الحسابي بيساوي المجموع على العدد. واضح كده؟ طب أجمع دول إزاي يا جماعة؟ عايز أجمع الأرقام دي كلها بشكل سريع وبسيط. لما تلاحظ عندك كده 36 58 69، هنا بس عايزها واحد تبقى كام؟ 70. التلاتة دي يا جماعة، شايف التلاتة دي حاجة أوزعها، هاخد منها واحد هنا واتنين هنا.
لما خدت منها واحد بقى 3 يا جماعة بقى 80. واحد جه هنا بقى 70، واتنين هنا يا جماعة بقت 60. طيب 104، هات الأربعة حطها هنا يا جماعة بقت 40. واضح كده؟ طبعا هنا بقى كام؟ 100 بس. أنا أخدت بس يا جماعة الرقم الأحاد ده، 3 الأحاد وزعتها هنا، واحد هنا اتنين، الأربعة الأحاد برضه هنا يا جماعة. أصبح عندك 40 و60 100. طب 70 و80 150، زائد كمان 100 يا جماعة، أدا كده 200. يبقى عندك كام؟ 350. ده المجموع. أما أقسمه على عدد هما كام واحدة؟ 1 2 3 4 5. اقسم على 5 هيدينا يا جماعة الرصد حسابي اللي هو كام؟ طبعا 7. إذا كان عدد طلاب مدرسة 50 طالب، نجح منهم 30 طالب، فإن نسبة الناجحين كام يا شباب إلى العدد الكلي؟ نجح عند 30 ولا 30 على العدد الكلي اللي هو كام؟ 50. طلب مني نسبة، طالما نسبة يا جماعة أحاول أخلي المقام ب100. خليت 100 إزاي؟ أضرب في الطرف فوق وتحت في 2، 50 في 2. تحاول دايما يا جماعة في النسبة تخلي المقام إيه؟ 100. 30 في 2 ب60 على 100، يعني النسبة يا جماعة عندي 60%. إذا كان هناك 400 سعر حراري في 50 جرام، كم عدد السعرات الحرارية في 40 يا جماعة؟ هنا مثلا خليها السعر وهنا الجرام. عندي 400 سعر حراري في كام؟ في 50. طيب في 40 يا جماعة كام؟ 40 جرام عندي كام سعر حراري؟ أعتبرها س. ضرب تبادلي يا جماعة، ضرب تبادلي. ليه ضرب تبادلي؟ يعني تناسب طردي. لما يكون عندك حاجتين، أما الأول يزيد التاني يزيد، يبقى تناسب طردي يا جماعة. افرض في عندك حاجتين تانيين، لما الشيء يزيد الأولاني التاني ينقص. تمام كده؟ يعني مثلا مع مسافة تنقص كمية البنزين، ده تناسب إيه؟ عكسي. أضرب الأول في التاني في التاني كده يعني. طب أنا هضرب إزاي؟ هقول له س بتساوي التبادل يا جماعة، ده وبتاع ده. يبقى السين في 50 المفروض هي 50 س يعني بتساوي 400 في 40. أقسم الطرفين على 50 عشان نخلص من 50 ده يا شباب. يبقى الصفر راح مع الصفر، و40 على 5 فيها 8. حط الصفر، 4 في 8 ب32، يبقى 320 سعر حراري يا جماعة. طبعا دي برضه نسبة منطقية. لما يزيد الحجم دايما يا جماعة يزيد إيه؟ أو الجرامات، يعني تزيد الجرامات يزيد معاها السعر الحراري، لما تقل بيقل. ده اسمه تناسب طردي. السؤال التالي: تقطع طائرة مسافة مجهولة عندك 600 كيلومتر على الساعة بالسرعة يا جماعة في زمن قدره 5 ساعات. طالما اداني السرعة والزمن أقدر أجيب المسافة. طب كم تكون سرعتها إذا قطعت المسافة نفسها في 8 ساعات؟ عشان أجيب يا جماعة السرعة التانية بعد قطع 8 ساعات لازم أجيب الأول إيه؟ المسافة. المسافة بتساوي إيه؟ المسافة بتساوي السرعة ضرب الزمن. الزمن عندك 5 ساعات، حط صفرين، 5 في 6 ب30، 3000 كيلومتر يا شباب. طيب عايز السرعة يا جماعة إذا قطعتها في زمن 8 ساعات. هقسم نفس المسافة، المسافة زي ما هي متغيرتش، على 8 عشان تجيب إيه؟ السرعة يا جماعة. السرعة طبعا عندك القانون أهو. هنا يا جماعة المسافة، هنا زمن، هنا سرعة. يعني إيه؟ سرعة بتساوي مسافة على زمن، زمن بيساوي مسافة على سرعة، مسافة بتساوي زمن في سرعة. تمام. 30 على 8 أقرب حاجة ليها، 8 في 3 ب24 يا جماعة، هي إيه؟ عندك 3. بقى معانا 6، حطها هنا كده بقت 60. 60 يا جماعة بالصفر ده. أقرب حاجة ليها 8 في 7 ب56، هنا فيها 7. واضح؟ بقى معانا 4. يبقى 4 يا جماعة هنا بقت 40، ده مصير 40. 40 اسم 8 بدينا 5، يبقى تطلع في سرعة يا جماعة كام؟ 375 كيلومتر. طبعا كيلومتر على إيه؟ كل ساعة. إذا كان أحمد يقطع 540 كيلومتر في 4 ساعات، خالد يقطع نفس المسافة اللي هي 540 برضه يا جماعة في 9 ساعات، كم يقطعان معا من المسافات إذا صار مدة 20 دقيقة؟ 20 دقيقة. طبعا ممكن واحد يحول الساعات لدقايق وكلام من ده وياخد وقت أكتر. طب هنعمل إيه يا جماعة هنا؟ هجيب أحمد يمشي قد إيه في الساعة الواحدة. نفس الشيء خالد. أحمد يا جماعة، أحمد هياخد قد إيه؟ 540 طبعا زي ما قلنا من شوية، هقسم على 4
عشان أجيب الساعة الواحدة نمشي فيها قد إيه. 5 على 4 فيها 1 وباقي 1 بقت هنا 14 على 4 فيها 3 وباقي معانا كمان 2 ب20 على 4 فيها 5. طب بالنسبة لخالد بر المسافة نفسها 540 بس خليها في 9 ساعات يا جماعة. 54 على 9 فيها 6 ونحط الصفر 60. تمام كده. تلاحظ هو مش قد إيه يا جماعة، عندك 20 دقيقة يعني قد إيه من الساعة؟ تلت الساعة. تلت الساعة طبعا يبقى عندك تلت يا جماعة. تلت اجمع المسافتين مع بعض 135 زائد 60. ممكن واحد يجيب تلت الأول وتلت التاني ويجمعهم عادي، ده صح وده صح. يعني يا جماعة تلت 100 كام؟ لما نجمع مع بعض ودينا 195 اقسم على 3 وعلى 3 على 3 فيها كام؟ فيها 6 وبقى معانا 1 بقت 15 على 3 فيها 5. يا جماعة المسافة اللي عندك ربع ساعة يمشوا في 20 دقيقة هما الاتنين مع بعض 65 كيلومتر. لدى أحمد مكتب عقاري يعمل فيه مساء ويحصل على سعي يبلغ 2.5% من كل بيع. فإذا تم عن طريقه خلال شهر واحد بيع عقار بمبلغ 400,000 ريال، بالإضافة أنه يعمل في الصباح في إحدى الشركات براتب 6750 ريال، كم يكون مجموع دخله في الشهر يا شباب؟ هنحسب بس النسبة 2.5% تبقى 2.5 على 100 مضروبة في كام؟ في 400,000 كده يا شباب. طبعا عندك أول حاجة نعملها صفرين يروح مع صفرين، خلي بالك صفرين راح مع صفرين تحت أصبح المقام خالي خلاص. الفصل عشان أحرجها خطوة يا جماعة كده تطلع بره خالص تروح مع إيه؟ فاصلة مع صفر كمان. بقى عندك كده 25 مضروبة في إيه؟ في 400. طب 25 في 4 بس 25 ضرب 4 ب100. لسه عندك كمان صفرين يا جماعة نحطهم 10,000. يبقى هو من خلال السعي 10,000 بياخد كمان مبلغ 6750 يا جماعة. هون يبقى هياخد في الآخر عنده كله عنده كده يا جماعة 10,000 و6000 كمان و16,750. أختارها يا جماعة هي رقم د. ما العدد الذي إذا أضيف ربعه إلى نصفه كان ناتج 9؟ هنا يا جماعة نحل بالتجريب. ربع 16 مثلا 4 ونص 16 8. هل هيساوي 9؟ لا بيساوي 12 يبقى ده غلط. أجرب يا جماعة اللي بعده نحل بالتجريب. ربع 12 3 ونصها 6 يدينا كام؟ 9. إذا هي إجابة صح. إذا كان قيمة الريال العماني تساوي 3.6 دولار وتساوي كمان 13.91 ريال سعودي يا شباب، فما قيمة بيع الدولار بالريال السعودي؟ يعني الأخ طلع العماني من النص، طلعه من هنا ومن هنا. يعني يا جماعة 3.5 دولار بتكافئ 13.91 ريال. ده دولار يا جماعة، دولار. من الآخر بقول لك الواحد دولار بيساوي كام؟ بيع الدولار بالريال السعودي الواحد، يعني اقسم الطرفين على 3.6 اقسم على 3.6 3.6. ممكن يا جماعة استعمل اسم مطولة هنا عادي. فلما أحب أقسم اسم مطولة لازم المقام يكون إيه يا جماعة؟ رقم صحيح. أخلص من الفصل. أخلص من دي إزاي؟ اضرب في 10. طبعا لازم أضرب فوق كمان في 10 يا جماعة زي كده. أصبح الرقم عامل كده 1.391. الفصلة كانت هنا يا جماعة، هتيجي خطوة تيجي هنا بس مقسوم على مين؟ على 36. طيب هنقسم كالآتي يا شباب. 13 على مينفعش يبقى 139 يا جماعة. 36 في جنب كده تجرب في جنب تقول مثلا إيه؟ 4 في 36 يدينا كام؟ مثلا 4. طبعا بختار يا جماعة بجرب اختيارات. 4 في 6 ب24. 4 في 3 ب12 و2 كمان يبقى 144 يا جماعة. طبعا أكبر من دي يبقى اختار الأقل منها اللي هي كام؟ 3. قسمت أضرب تاني. 3 في 6 18. 3 في 3 ب9 و1 10 يا جماعة 108. أقل من دي أشتغل عادي. الواحد فاصلة ينزل يا جماعة. 9 طرح 8 1. 3 طرح 0 زي ما هي. طبعا الواحد رقم على 31. اسم 36 يا جماعة مينفعش ده أصغر. فبمنتهى البساطة الفاصلة دي تطير تيجي هنا براحتي. بس معادش ضعف ليه يا جماعة؟ يعني تبقى الناتج ضعف الناتج برضه.
يبقى 288. حابب تضرب اضرب، بس أنا بجيبها أسرع، طريقة أسرع. ماشي يا شباب. يبقى نحط هنا يا جماعة طبعا 288 هي الأقرب حاجة، يبقى تساوي كام هنا؟ تساوي 8. كده ممكن نقف الاسم عادي لأن عندك حل هو اللي هو ألف 3.8 ده أقرب واحد. حبيت تكمل كمل براحتك عادي يا شباب. هتضرب برضه 8 في الرقم ده بقت 288 وتطرح وهكذا نفس الشيء، ويطلع في الآخر 6. حبيت تتأكد واضح؟ بس في اختبار القدرات دايما لما توصل لطرف الخيط خلاص اختار الحل على طول وشوف اللي بعده عشان وقت الايه؟ الاختبار. إذا كان سعر ثمن آلات طباعة 48 ريال، 48,000 ريال، وما تكلفة 3 آلات طباعة، هجيب يا جماعة تكلفة بس الطبعة الواحدة ال8 آلات ب48,000. يبقى الآلة الواحدة بس بكام؟ اقسم على 8 واقسم يا جماعة 8 مقسم ده 40 على 8 فيها 6 وحط الأصفار. الواحدة بس بكام؟ ب6000. طب يا جماعة 3 بكام؟ 3 اضرب في 3، 3 في 6 ب18 وحط الأصفار يبقى 18,000 ريال. السؤال الأخير يا جماعة، الأخير بحله برضه أكتر من طريقة. صرف حمد في الأسبوع الأول تلت الراتب، ثم صرف في الأسبوع الثاني ربع الباقي من الراتب. طبعا مش ربع يا جماعة الموضوع نفسه، لا ربع الباقي اللي تبقى عنده من التلت. ما مقدار الجزء المتبقي من الراتب؟ أقدر أعملها بخلال رسم يا جماعة جدول. أول ده تلت أهو، المقام كام 3، أقدر أعمل كده جدول يحتوي يا جماعة على 3 أعمدة. ليه 3 بالذات؟ إن هو هنا تلت 3. طيب وأقسمه برضه أعمل يا جماعة صفوف على شكل كام واحد؟ 4. قلت 4 أقسم ده 4 يا جماعة. ده 1 2 3 4. طيب كده الأول هو استهلك قد إيه؟ تلت الراتب يا جماعة. تلت يعني 1 من 3، يعني عمود من أعمدة يا جماعة كلها كاملة، عمود كامل أخده زي كده. ثم الباقي ده أخد منه قد إيه؟ ربع، يعني من كل 4 أخد 1. طب دي 4 يا جماعة و4 8، يبقى خد من 1 1 خد 2 كده، خد 2 تمام. كام الباقي؟ تلاحظوا يا جماعة اللي اتظلل عندك 6 والكل 12، يعني هتساوي ايه؟ 6 12 فيها النص، يبقى اختار النص. دي طريقة الحل يا جماعة. في طريقة تانية، هو أخد قد إيه؟ صرف قد إيه؟ تلت ثم ربع الباقي. ربع قد إيه؟ الباقي من الواحد يا جماعة تلتين، الباقي تلتين، مش التلت بقى تلتين. أختصر كده على الاتنين فعلى واحد على اتنين فعلى اتنين، أصبح التلت زائد 1 على كام؟ على 6. أوحد المقامات أضرب هنا فوق وتحت في 2، أصبحت يا جماعة كده 2 على 6 زائد 1 على 6 يعني 3 على 6 بتساوي كام؟ بتساوي 4 ونص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.